وصل رجال الشرطة بكافة مديريات الأمن مشاركة المواطنين الاحتفال بعيد الأضحى المبارك بتوزيع الزهور والهدايا على المرة ومستقلي السيارات، وتبادل المواطنون التهنئة وتوزيع الورود مع رجال الشرطة، ووجهوا التحية والتقدير لوزارة الداخلية على التواجد الأمني المكثف خلال أيام العيد. ارتاح أول ما تشوفه وشه سمح طيب وبشوش، وتحس قريب منك صعب تشوفه وما تحبوش، بالضحكة اللي على جبينه ربنا جنبه بيعينه، هو ده يبقى الشعب المصري للي ما يعرفوش. قررت ان انا انزل النهارده اقول لهم كل سنه وانتم طيبين، واعرفهم ان احنا مقدرين جدا، وبنقل لهم صوت كل الناس على وقفتهم وادائهم للواجب بتاعهم. كل سنه وانتم طيبين. كل عمر الشعب ده ايد واحده واليوم الدين، الشعب اللي في وقت الشدة دايما عارف سكته فين، واللي بإذن الله بيتحدى نزل سلاحه كتير كارهين، شعب أصل معدن وتاريخ طبعا هم المصريين. بنحبك يا ريس وبنحبك يا مصر بجد، عمرنا ما عشنا العهد ده وتعاملنا بجد بالاحترام ده وبالأدمية دي. معايدة جميلة جدا، من أحلى ناس هي اللي حميانا في البلد. كل سنة وانتم طيبين، وشكرا جدا على التواجد الأمني والأمن اللي احنا فيه. شعب مقدر قيمة بلده وشايل لها 100,000 جنيه، على حبها من يوم ما اتولدوا جيل بيسلم رايا الجيل، عزة نفس عزيمة قوية، موضوع مش محتاج لدليل. عيد سعيد عليكم وعلى الأمة الإسلامية كلها. كل سنة طيبين وبلدنا بخير والدنيا زي الفل إن شاء الله. كل عام وأنتم بخير وإن شاء الله في تقدم وازدهار إن شاء الله. سنة وأنتم طيبين. رجالة ولاد رجالة، إيد تحمي وإيد شغالة، مصر وراسه لفوق مرفوع وسط النار بيفوق. كل سنة وأنتم طيبين وكتر خيركم على المجهود اللي أنتم عاملينه في البلد، ويا رب يحفظ مصر دايما. نشكر الرئيس على كل الجهود اللي بذلها وعلى كل الطرق الجديده اللي عملها وعلى المجهود الكبير اللي بذله. كل سنه ومصر كلها طيبه والرئيس طيب وبخير، وربنا يحفظه يا رب مصر، وربنا يحفظكم ويحفظ الشرطه، حاجه جميله اللي انا شايفها. انا والرئيس السيسي طيب وبصحه وعافيه، والانجازات مستمره، وكل اللي اتعمل احنا حريصين عليه. كل سنه وانتم طيبين، ربنا يحفظ عليكم ويا رب كل ايامكم خير وبركه وسعاده. كل عيد بتقول لنا كل سنه وانتم طيبين، قلنا نسبقكم المره دي. كل سنه وانت طيب، كل سنه وانت طيب. طبعا هم المصريين.